السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا كلكم بخير. في بداية رحلتي في التدبر كنت معتمدة بشكل رئيسي على كتب التراث والتاريخ ومعاجم اللغة العربية. أي تفسير اقترحته كان إلى حد ما يعتمد على هذه المصادر، لدرجة أني في وقت من الأوقات كنت أدافع دفاع أعمى ومستميت عن الباطل الذي ورثناه. كنت ألوي مفهومي العدل والحق ليناسبا ما وجدت عليه آبائي. كنت مثل معظم المسلمين وأتباع الديانات الأخرى ألوي الواقع ليخضع لمفهوم آبائي المشوه. للأسف الشديد في أفكار ومفاهيم ومعتقدات كثيرة توارثناها وتقبلناها بعمى دون أدنى شك أو استجواب أو دراسة. أقنعنا نفسنا أن هذا هو الحق دون أن نسأل أنفسنا: هل هذا فعلا هو الحق؟ هل هذا فعلا هو العدل؟ مع مرور الوقت بدأت أدرك أن ما تورثناه ليس هو الحق المبين ولا هو العدل المطلق. أولا لأن كان في اقتراحات وتفاسير أخرى أقل ظلما وأكثر عدلا، فمستحيل الوضع الحالي يكون هو الصواب. وثانيا كان هناك كمية رهيبة من التناقضات والأفكار المتضاربة والعديد من الأسئلة التي لا توجد إجابات لها. الجواب الوحيد الذي كنت أسمعه هو: هذه هي حكمة الله. أصل دي حكمة ربنا، أصل يجب أن يكون عندك يقين، أصل هناك حكمة غابت عننا ويجب أن نصدق بدون نقاش وبدون جدال. المهم أنني تدريجيا بدأت أتخلى عن التراث وعن التاريخ وعن معاجم اللغة. في البداية فيديوهاتي كانت تعتمد بشدة على التاريخ والتراث واللغة. بعدها تدريجيا أدركت أن هذه المصادر من صنع البشر، ولا يوجد بشر معصوم من الخطأ. كل هذه المصادر دون أدنى شك قد تخطئ، ولا يجوز الاعتماد على مصادر بشرية دون تحليل واستجواب ودراسة. لذلك ستلاحظون أن الفيديوهات تتطور مع مرور الوقت. في المرحلة الأولى بعض الفيديوهات اعتمدت فيها على كتب التراث والتاريخ ومعاجم اللغة، وفي المرحلة التي تليها تخليت عن كتب التراث والتاريخ، لكن كنت لا أزال أعتمد على معاجم اللغة العربية وأحاول ألا أخرج عنها. ولكن الآن لا مانع عندي في مخالفة المعاجم إن أدت معانيها إلى وقوع ظلم أو جور على أي إنسان، فعذرا على بعض الأخطاء التي وقعت بها في بعض الفيديوهات السابقة لاستنادي إلى هذه المصادر البشرية. ولذلك أنا أردد في كل فيديو أني مجرد بشر وقد أخطئ. المهم، موضوع الحلقة اليوم عن مصطلحي الطلاق والنكاح. قالوا لنا في كتب التفسير والتراث إن النكاح هو فقط عقد زواج يبيح العلاقة الجنسية بين الجنسين، وأن الطلاق هو فسخ لهذا العقد. وقالوا لنا إن الجنس المذكر فقط هو من بيده فسخ هذا العقد. في هذه الحلقة سأقدم 3 جدالات لإلقاء الضوء على العيوب والأخطاء في التفاسير التراثية، وبعدها سأقترح مفهوم جديد ومختلف لمصطلحي النكاح والطلاق. أول جدل: لمن وجه الخطاب؟ عندما يقول تعالى: وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، لمن وجه الخطاب في هذه الآية؟ من الواضح أن الخطاب موجه للناس جميعا. سورة النساء تبدأ بقوله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم، وتاني آية تستكمل هذا الخطاب: يا أيها الناس آتوا اليتامى أموالهم، وثالث آية أيضا تستكمل هذا الخطاب: يا أيها الناس إن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء. الغريب أنه في الآية الثالثة تبعا للتراث فجأة الخطاب يتحول من يا أيها الناس يا أيها الجنس المذكر، وفي الآية الرابعة نفس الكلام، الخطاب تبعا للتفسير موجه للجنس المذكر فقط. لكن فجأة مرة أخرى يعود الخطاب في الآية الخامسة ليشمل الناس جميعا، ويظل الخطاب موجه للناس حتى الآية 12 التي يعود فيها الخطاب للجنس المذكر مرة أخرى. نفس هذا النمط موجود في سورة النساء كاملة وفي سور أخرى أيضا. تبعا لكتاب التراث الخطاب الموجه للناس أو للذين آمنوا فجأة يتغير بدون إشارة وبدون تبرير. لمجرد أن الآيات تتكلم عن النساء أو النكاح أو الطلاق استنتجوا أن هذه الآيات لابد أن تكون موجهة للجنس المذكر. لو افترضنا أن هذا الكلام صحيح، كان يجب أن يكون الأمر موجه صراحة للجنس المذكر وليس لجميع الناس. الموضوع ليس لغز. هل المفروض نخمن الآية وجهت لأي فئة أم أن الفئة المخاطبة مذكورة ومحددة صراحة؟
يعني هل من المعقول أن آية وجهت للناس جميعا نحصر الخطاب فيها على الذين آمنوا؟ وهل لو الخطاب وجه للذين آمنوا هل يصح أن نحصر الخطاب على جنس معين من الذين آمنوا فقط؟ من المؤكد أن في كل آية الفئة المخاطبة محددة ومذكورة صراحة في السورة، لكن كتاب التراث غيروا المخاطب في بعض الآيات التي تتحدث عن النساء والنكاح والطلاق حسب أهوائهم ورغبتهم بدون أي تبرير أو دليل. نفس المشكلة في سورة البقرة: وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف. لمن وجه الخطاب في هذه الآية؟ من سياق الآيات نستنتج أن الخطاب للذين آمنوا بدون تحديد جنس معين. فهل من المنطقي أن يقتصر الخطاب على جنس معين لو الأمر موجه للذين آمنوا بشكل عام؟ بالنسبة لمن سيقول الموضوع بديهي ومنطقي، بما أن الآيات تتحدث عن النساء مؤكد الخطاب للجنس المذكر. هذا لو افترضنا أن النساء كما ادعوا هن من الجنس المؤنث من الأساس، أو أن هذه المصطلحات لها أي علاقة بنوع الجنس. في فيديو الورود الصفراء تحدث عن مصطلحي الرجال والنساء وأثبت أن هذه المصطلحات لا علاقة لها بنوع الجنس كما زعمت المعاجم وكتب التراث. لو أنا أعطيتكم آية تبدأ بقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا، قبل ما أكمل الآية لمن وجه الخطاب؟ هل وجه للذين آمنوا عامة أم للجنس المذكر؟ المشكلة أنه عندما نكمل الآية سنلاحظ أن كتب التراث تغير معنى الذين آمنوا بين الآيات حسب محتوى الآيات. لو الآية كانت يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة هيقولوا أن الخطاب موجه لكلا الجنسين. لكن لو الآية كانت يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها هيقولوا إن الخطاب للجنس المذكر حصرا. هل ترون المشكلة؟ وفي ملحوظة غريبة ممكن تكون غابت عن ناس كتير، أو الناس أدركت هذه الملحوظة منذ قرون ولم يعطوها أي أهمية. هل لاحظتم أن القرآن تبعا لكتب التراث لا يخاطب الجنس المؤنث وحده ولا مرة واحدة؟ القرآن تبعا للتراث يخاطب الجنس المذكر وحده في العديد من الآيات، ولكن لا يخاطب الجنس المؤنث وحده أبدا، عدا في الآيات الموجهة لنساء النبي وهم تبعا للتراث ماتوا منذ قرون. جميع الآيات تبعا للتفاسير إما تخاطب كلا الجنسين معا أو تخاطب الجنس المذكر حصرا. والأوامر النادرة الموجهة للجنس المؤنث حسب تفاسيرهم ليست موجهة لهن مباشرة، ولكن موجهة للنبي الذي مات منذ قرون ليوجهها لهن. لو فرضا في واحدة سواء كانت مسلمة أو غير مسلمة قرأت آيات القرآن ستجد أن القرآن لا يخاطبها أبدا. في أي آية تتحدث عن النساء المخاطب حسب التراث هو فقط الجنس المذكر، مما يعني أن النساء في هذه الآيات عبارة عن كائنات مسلوبات الإرادة وحرية القرار، دائما مفعول بهن ولسن فاعلات على الإطلاق. لو أي واحدة قرأت القرآن ستجد أن القرآن بمفهوم التراث لا يخاطبها، ولكن يرشد الجنس المذكر في كيفية التعامل والتصرف معها. لو أي واحدة قرأت الآية الثالثة من سورة النساء والعديد من الآيات الأخرى المشابهة، كيف لها أن تطبق الأمر؟ كيف لها أن تنكح ما طاب لها من النساء بما أن هذا الأمر وجه للناس جميعا وهي المفروض أنها من الناس؟ بالنسبة للناس اللي هتقول أصل هي في هذه الحالة تشترك في تطبيق الأمر عندما تسمح لزوجها أن يعدد عليها، لكن المشكلة أنها في هذه الحالة لا تطبق الأمر بنفسها لأنها لا تنكح ما طاب لها من النساء، مما يعني أن في خلل وتقصير في فهمنا لهذه الآيات ومصطلحاتها. المهم يجب أن نسأل أنفسنا لمن وجه الخطاب في هذه الآيات؟ وهل يتغير الخطاب حسب فهمنا الشخصي أم أن الخطاب ثابت ولا يتغير إلا بتوجيه صريح ومباشر؟ الفكرة من هذا الجدل أن لو في أمر وجه لكل الناس لا يجوز قصره على جنس معين من الناس، ولو أمر وجه للذين آمنوا لا يجوز قصره على جنس معين من الذين آمنوا، وتحديدا عندما تتحدث الآيات عن النكاح والطلاق والنساء. لو الأمر وجه للناس جميعا أن ينكحوا أو يطلقوا النساء يجب أن يكون باستطاعة كلا الجنسين تطبيق هذا الأمر. أي تفسير يخالف هذه القاعدة يعني أن هناك خلل وتقصير في فهمنا للآيات ومصطلحاتها. الجدل الثاني: هل العكس صحيح؟
في هذا الجدل سأفترض أن كلام كتاب التراث صحيح، سأفترض أن تفاسيرهم لهذه الآيات صحيحة. أنا لا أعتقد أن أي مصطلح في القرآن له أي علاقة بجنس الإنسان، ولكن من أجل توضيح هذا الجدل سأفترض أن الآيات التي تتحدث عن النكاح والطلاق والنساء فعلا موجهة للجنس المذكر فقط كما زعمت كتب التراث، وأن الجنس المؤنث لا دور له في هذه الآيات سوى الخضوع والطاعة والاستسلام. أكثر آية توضح هذا الجدل هي قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. أولا، لمن وجه الخطاب في هذه الآية؟ للذين آمنوا. وهل يا ترى الخطاب محصور على جنس معين؟ هل الخطاب للجنس المذكر فقط من الذين آمنوا؟ تبعا لمفهوم التراث هذه الآية وجهت للجنس المذكر حصرا بما أنها متعلقة بملامسة النساء. مستحيل تبعا لمفهوم التراث الآية تكون موجهة لكلا الجنسين، وإلا الآية تتحدث عن ملامسة النساء للنساء. ولكن السؤال هنا: هل تنطبق هذه الآية على الجنس المؤنث؟ أي هل يجب على الجنس المؤنث الوضوء أو الاغتسال قبل أن يقمن إلى الصلاة؟ هل يجب على الجنس المؤنث الوضوء أو الاغتسال عند ملامسة الرجال؟ كل الناس هتقول طبعا، ولكن أين الدليل على هذا الكلام؟ أين هو هذا الأمر؟ الأمر لم يوجه بطريقة مباشرة للجنس المؤنث، وليس موجود صراحة من الأساس. لو الأمر كان فعلا لكلا الجنسين كان المفروض الآية تذكر ملامسة الرجال. هذه الآية حسب التفاسير بالضرورة موجهة للجنس المذكر فقط بما أنها متعلقة بملامسة النساء ولا ذكر فيها لملامسة الرجال. في ناس ممكن تقول يعني أنت متوقعة أن كل أمر يوجه للجنس المذكر يوجه أيضا للجنس المؤنث؟ يعني لازم الله يقول يا أيها الذين آمنوا ويا أيتها اللواتي آمن في كل آية؟ ألا ترين أن الأمر وجه للجنس المؤنث بشكل غير مباشر؟ بما أن الرجال يجب عليهم الاغتسال عند ملامسة النساء، فبالتالي يجب على النساء الاغتسال عند ملامسة الرجال. تبعا لهذا الكلام العكس صحيح. الأمر الموجه للجنس المذكر وجه بطريقة غير مباشرة للجنس المؤنث. وهنا في اختيار من اثنين: إما الأمر ليس موجه للجنس المؤنث وهن في هذه الحالة لسن ملزمات بالوضوء أو الاغتسال قبل أن يقمن إلى الصلاة أو عند ملامسة الرجال، أو العكس صحيح والأمر وجه لهن بطريقة غير مباشرة. ونفس الفكرة تنطبق على قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. هذه الآية أيضا تبعا للتفسير وجهت للجنس المذكر حصرا بما أنها متعلقة بملامسة النساء. فإما الجنس المؤنث ممكن يقربن الصلاة وهن سكارى ولسن ملزمات بالتيمم أو الاغتسال عند ملامسة الرجال، أو أن العكس صحيح والأمر وجه لهن بطريقة غير مباشرة. في ناس هيقولوا من غير لف ودوران ما علاقة هذا الكلام بمصطلحي النكاح والطلاق؟ المشكلة أن في آيات كثيرة زعموا أن العكس فيها ليس صحيح وأنها وجهت للجنس المذكر فقط، مثل آيات النكاح والطلاق والنساء. بينما في أحيان أخرى زعموا أن العكس صحيح وأن الأمر وجه بطريقة غير مباشرة للجنس المؤنث. مثلا: يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار. أول سؤال: ماذا لو جاءهم المؤمنون مهاجرون؟ هل سيمتحنوهم أم سيرجعونهم إلى الكفار؟ لماذا الآية تذكر المؤمنات المهاجرات فقط وليس المؤمنين المهاجرين أيضا؟ في فيديو الألفاظ المذكرة والمؤنثة اقترحت مفهوم مختلف للمؤمنين والمؤمنات منطقي أكثر في هذه الآية وغيرها. تاني سؤال: هل العكس صحيح؟ هل هذا الأمر وجه أيضا للجنس المؤنث؟ هل لو جاءت المؤمنات مهاجرات هل يجوز للمؤمنات أن تمتحنهن؟
المفروض الجواب تبعا للتفاسير يكون لا، بما أن الآية متعلقة بنكاح المؤمنات. فلماذا العكس صحيح في بعض الأحيان وليس في غيرها؟ هل تفسرون القرآن حسب رغباتكم وأهوائكم؟ وهل لو جاء مؤمنون مهاجرون هل يجوز أن تمتحنوهن المؤمنات ولا جناح عليهن أن ينكحوهم؟ معظم المسلمين لا يسألون أنفسهم هذه الأسئلة من الأساس. وفي آية تانية: ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات. تبعا للتراث الخطاب في هذه الآية بدون شك وجه للجنس المذكر فقط، بما أن الآية متعلقة بنكاح المؤمنات والفتيات. السؤال هنا: هل العكس صحيح؟ هل الخطاب وجه للجنس المؤنث بشكل غير مباشر؟ هل من لم تستطع طولا أن تنكح المحصنين المؤمنين فمما ملكت أيمانها من فتيانها المؤمنين؟ معظم المسلمين هيقولوا لا، لأن الجنس المؤنث ينكح بينما الجنس المذكر هو الذي ينكح. وبمنتهى السهولة هذه الحجة تفشل عند قراءة قوله تعالى: وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. كتب التراث تناقض بعضها البعض، حتى تفاسيركم لا تؤيدكم بل تثبت فساد حججكم. روحوا اقرأوا جميع الآيات التي زعموا أنها وجهت للجنس المذكر واسألوا أنفسكم: هل العكس صحيح؟ هل الأوامر الموجهة للجنس المذكر أيضا موجهة للجنس المؤنث بطريقة غير مباشرة، أم أن الأوامر موجهة حصرا للجنس المذكر؟ وأي إنسان يزعم أن أي من هذه الأوامر موجهة للجنس المذكر حصرا أسأله: هل من دليل يثبت أن الخطاب الموجه للناس جميعا يتغير فجأة ويحصر في الآية التي تليها مباشرة على الجنس المذكر فقط بدون أي إشارة؟ عند قراءة كتب التفاسير والتراث هناك مئات الأسئلة التي لا توجد أي إجابات عليها، ومئات من التناقضات التي لا حلول منطقية لها. ثالث جدل: هل هذا التفسير هو فعلا الأعدل؟ هل التفاسير الحالية للنكاح والطلاق هي الأقرب للعدل من غيرها ولا توجد فيها أي شبهة ظلم؟ المفسرين عرفوا النكاح بأنه عقد زواج يبيح العلاقة الجنسية بين الجنسين، وعرفوا الطلاق أنه فسخ لهذا العقد. ولكن ليس لكلا الجنسين نفس الحقوق والصلاحيات ولا نفس الحريات. تبعا للتراث الجنس المذكر هو الذي ينكح ويؤتي المهر، بينما الجنس المؤنث ينكح ويأخذ المهر، وليس من حق أي واحدة أن تنكح إلا بوجود ولي أمر. والجنس المذكر فقط هو الذي يطلق، وليس من حق الجنس المؤنث أن يطلق. الطريقة الوحيدة لفسخ العقد بالنسبة للجنس المؤنث هي الخلع. لو واحد أراد أنه يطلق مراته، الموضوع بالنسبة له سهل جدا، وله مطلق الحرية في الطلاق بدون قاضي وبدون إذن أي إنسان آخر. لكن لو واحدة حاولت تخلع جوزها، الموضوع صعب ومعقد، لأنه ليس لها مطلق الحرية في هذا القرار، ويجب أن تذهب للقاضي ليقرر مصيرها نيابة عنها. سؤال هنا: لماذا ليس من حق الجنس المؤنث أن يطلق؟ من أين جاء كتاب التراث بمثل هذه الفكرة؟ هل لأن الجنس المذكر فضل على المؤنث ولأن النسوان ناقصات عقل ودين؟ حسب آراء كتاب التراث الجواب أيوة. هذه التفاسير نشأت في مجتمعات ذكورية تفضل الجنس المذكر على الجنس المؤنث وتعطيه كل الحقوق والصلاحيات والحريات. وأحد أهم المعايير لتقييم الأفراد في تلك المجتمعات كانت الجنس، أي الأعضاء التناسلية. أنتم متوقعين أننا نحكم بناء على الكفاءة والجدارة والاستحقاق والعمل بدلا من الأعضاء التناسلية؟ أنتم متوقعين أننا ننظر لشخص الإنسان وجدارته بدلا من عضوه التناسلي؟ أعوذ بالله من هذا الظلم البشع. قمة الظلم والفساد النساوي بين الجنسين. العضو التناسلي هو المعيار الأساسي في تحديد كفاءة وجدارة الإنسان، وأي حد يقول غير ذلك جاهل. رغم أنه لا يوجد من يقول هذا الكلام صراحة، إلا أن هذه العقلية مزروعة في عقول معظم المسلمين، أن الجنس المذكر أفضل من الجنس المؤنث، وأنه منح حقوقا وصلاحيات أكثر.
من الواضح أن هذه التفاسير الذكورية الفاسدة ليست هي الأعدل ولا الأصلح مقارنة بغيرها. المفروض أن يحاسب الإنسان بناء على شخصه وجدارته وعمله وقدرته، وليس بناء على عضوه التناسلي. سأقترح الآن مفهوم مختلف لمصطلحي النكاح والطلاق، على علم أن ده مجرد اجتهاد وممكن يكون خطأ لأني مجرد بشر أخطئ وأصيب بإذن الله. بداية، النكاح ليس عقد زواج فقط. النكاح هو أي عقد أو اتفاق أو عهد يتم بين طرفين أو أكثر، مما يعني أن الطلاق هو فسخ لهذا العقد. عقد النكاح قد يكون عقد عمل أو بيع أو شراء أو إيجار أو تبني أو كفالة أو توكيل أو حتى عقد زواج، وهذا العقد ليس بالضرورة بين فردين فقط، ولكن قد يكون بين مؤسستين أو شركتين أو حتى دولتين أو أكثر. كتاب التراث حصروا مصطلحي النكاح والطلاق على العلاقة الزوجية والجنس لأن هذا هو كل ما يفكرون فيه. آيات النكاح والطلاق لا علاقة لها بنوع الجنس، ولكن هذه الآيات تحدد وتشرع كيفية إنشاء وإجراء وصيانة وفسخ العقود بشتى أنواعها، والتعريف الذي أقترحه يصلح في جميع الآيات وباستطاعة كلا الجنسين تطبيقه. عندنا مثلا قوله تعالى: ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، وأيضا ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا. لو تفسير التراث للنكاح صحيح أصبح الزواج من المشركين غير جائز، ولكن هل يجوز القيام معهم بعقد عمل أو عقد إيجار؟ وهل العكس صحيح؟ هل الأمر وجه للمؤمنات بعدم نكاح المشركين حتى يؤمنوا؟ يعني هل من حقنا أن نستنتج أن الأمر الموجه للجنس المؤنث يقول ولا تنكحن المشركين حتى يؤمنوا، أم أن الآية خاصة بالجنس المذكر فقط؟ لو الآية خاصة بالجنس المذكر فقط أصبح من حق الجنس المؤنث نكاح المشركين، بما أن الأمر لم يوجه للجنس المؤنث صراحة ولا حتى بطريقة غير مباشرة. باستخدام التفسير اللي بقترحه لم تعد هذه الآية متعلقة بعقود الزواج فقط، ولكن تشمل كل أنواع العقود التي عرفها وسيعرفها البشر حتى قيام الساعة. وهذه الآيات موجهة لأي إنسان أو كيان يدخل في عقد بغض النظر عن نوع الجنس. في ناس ممكن تسأل: ماذا عن الآيات التي تتحدث عن النساء؟ كيف للنساء أن ينكحن أو يطلقن النساء؟ مصطلحي الرجال والنساء لا علاقة لهما بنوع الجنس نهائيا. الرجال هم المستقلون ذوي الخبرة والعلم والتخصص في مجال ما بغض النظر عن نوع الجنس، والنساء هن المعتمدات والمستجدات ناقصات العلم والتخصص والخبرة بغض النظر عن نوع الجنس. الآيات بشكل عام لا تخاطب النساء لأنهن لسن قادرات على تطبيق الأوامر بأنفسهن دون مساعدة الرجال. الآيات بشكل عام تخاطب الرجال بغض النظر عن نوع الجنس لأنهم هم القوامون والمسؤولون عن النساء. بالنسبة للناس اللي هتقول: أنت ترتكبين نفس خطأ كتاب التراث عندما حصرتي الخطاب الموجه للناس على الرجال. الفرق بين تفسيري وتفسير كتاب التراث أن النساء في تفسيري ممكن يتحولن للرجال لو حصلوا على الخبرة أو التخصص أو القدرة التي تنقصهن في أي مجال. الأوامر التي توجه للناس لن يطبقها كل الناس إلا إذا استطاعوا، وكل من يستطيع هو من الرجال. فممكن أي إنسان لا يستطيع تطبيق آية ما في وقت ما يطبقها في وقت آخر عندما يمتلك القدرة، أي أن الخطاب الموجه للناس قد يطبقه أي من الناس. بينما في تفسير التراث مستحيل النساء يطبقن أي آية محصورة على الجنس المذكر مهما عملوا ومهما اجتهدوا. في ناس تانية ممكن تسأل: ماذا عن الآيات المتعلقة بالعدة والقروء والحيض؟ أكيد هذه الآيات تشير إلى الجنس المؤنث فقط. هذا الكلام فقط صحيح لو افترضنا أن هذه الألفاظ لها أي علاقة بنوع جنس الإنسان أو أنها مرتبطة بدورة النسوان الشهرية من الأساس. كتب التراث والتفاسير وحتى معاجم اللغة ما هي إلا اجتهادات بشر،
وأي إنسان يزعم أن هذه المصادر لا تخطئ فقد ضل ضلالا بعيدا. هتكلم عن الحيض والقروء في حلقة قادمة إن شاء الله، لكن في الوقت الحالي هركز على مصطلحي الطلاق والنكاح. يقول تعالى: يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة. في الحلقة اللي فاتت عن الرسول والنبي اقترحت أن النبي هو السلطة التشريعية التي تضع وتسن القوانين، مما يعني أن هذه الآية توجه الخطاب للسلطة التشريعية بوضع قانون عند فسخ العقد مع أي من النساء بإعطائهن فرصة أو مهلة للبحث عن بدائل. مثلا لو في شركة عندها موظف صغير السن أو موظف ناقص رشد، لا يجوز طرده من وظيفته بدون إنذار أو بدون إعطائهم مهلة للبحث عن وظيفة أخرى. ولو في مالك شقة عنده مستأجر ناقص رشد، لا يجوز له أن يطرده من مسكنه فورا بدون إنذار أو بدون أن يساعده على إيجاد مسكن بديل. العدة في هذه الآية تشير إلى المهلة المتفق عليها في العقد قبل فسخه تماما. وأي حد يقول أن العدة محصورة فقط على النسوان لازم يعطي مبرر. اختلاط الأنساب لم يعد مبرر سليم في هذا العصر، فالتمسك بهذه الحجة الضعيفة يعني أن القرآن آياته تعطلت ولم تعد صالحة في زمننا الحالي. وفي آية تانية: وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح. بالنسبة للناس اللي هتقول أن المس في هذه الحالة هو الجماع، تبعا لهذا الكلام الشيطان يتحرش بنا جنسيا. لو فرضا في شركة عينت موظف ساكن في مدينة بعيدة، وهذا الموظف بعد توقيعه للعقد اضطر ينقل لمدينة أقرب من أجل استلام العمل، لكن الشركة قررت التراجع عن العقد قبل أن يبدأ الموظف العمل. لازم الشركة في هذه الحالة تعطي الموظف تعويض على مخالفتها للعقد وعلى الوقت والمجهود الذي بذله الموظف، وقد يعفو الموظف لو أراد. أما من بيده عقدة النكاح فهو المسؤول عن أحد أطراف العقد إن لم يكن هذا الطرف راشدا أو خبيرا. مثلا كل واحد بيده عقدة نكاح أطفاله لأنهم لم يصلوا الرشد أو الوعي بعد. الناس اللي عندهم مشاكل عقلية يتم تعيين إنسان واصي عليهم من قبل الحكومة إن لم يكن عندهم أولياء أمور. وفي آية 3: وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. في بعض الأحيان عند فسخ العقد المدير قد يهدد الموظف بتدمير مستقبله في هذا المجال بسبب عداوة أو اختلاف، ولو الموظف لا زال مبتدئ في هذا المجال ممكن هذه الحركة تدمر له مستقبله. هذه الآية تأمرنا بعدم إجبار الطرف الآخر في العقد على البقاء وعدم تدمير مستقبله إن أراد الاستقالة أو الاستقلال أو التقاعد أو فسخ العقد. في ناس تانية ممكن تسأل: لماذا الآيات تتحدث عن طلاق النساء فقط وليس الرجال؟ يعني لماذا لم تقل الآيات إذا طلقتم الرجال؟ لأن الرجال قادرون على التصرف بأنفسهم وليسوا بحاجة لمن يعينهم أو يؤيدهم أو يساندهم، وبإمكانهم الدفاع عن أنفسهم لو تعرضوا للظلم والاضطهاد، بينما النساء لا يقدرن على التصرف بدون سند ومساعدة من قبل الرجال، وممكن يتعرضن للظلم أو الاضطهاد بدون حماية الرجال لهن. وفي آية 4: يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن. هذه الآية متعلقة بالمهاجرين والمستجدين في الدولة. يجب امتحان أي إنسان جديد يدخل تحت سلطة الدولة للتأكد من مسالمته وطاعته لقوانين الدولة الحالية. في بعض البلاد المهاجرين يستقبلون بالعداوة والبغضاء والعنصرية ويعاملون معاملة سيئة. هذه الآية تحثنا على معاملتهم معاملة كريمة وقبولهم في الوظائف والقيام معهم بشتى أنواع العقود لو أثبتوا أنهم مؤمنين، أي مسالمين خاضعين للقانون. وفي آية 5: ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن.
هذه الآية تشير إلى النساء المضطهدات في بعض الدول المتأخرة اللواتي يتم استغلالهن ومنحهن أبخس الأجور وإبقائهن في العمل في أماكن غير آمنة لساعات طويلة. هذه الآية تأمرنا أن نقوم لهم بالقسط ولا نظلمهم ولا نبخسهم حقوقهم. في حلقة سابقة كنت قد تحدثت عن ملك اليمين، ولكن ارتكبت بعض الأخطاء في تعريف بعض المصطلحات لأني كنت معتمدة بشدة على التاريخ والمعاجم، فهعمل حلقة جديدة عن ملك اليمين والمحصنات في المستقبل إن شاء الله. وطبعا ده مجرد اجتهاد وممكن يكون غلط، أنا لا مانع عندي أبدا أن أكون مخطئة، المهم أن أعترف بوجود هذا الخطأ عندما يتضح لي، وأحاول أقصى جهدي أن أتعلم من هذا الخطأ كي لا أقع فيه مرة أخرى. العيب ليس في ارتكاب الخطأ، إنما العيب في الدفاع عن الخطأ، خصوصا عندما يتبين لنا الحق. كلنا بشر وكلنا نخطئ، ولا يوجد أي استثناء لهذه القاعدة. لا يوجد أي إنسان معصوم عن الخطأ. من وضع الثقة العمياء في إنسان ما فكأنه باع عقله وتخلى عن حريته واستقلاله. العقل أعظم نعمة وهبها الله لنا. العقل هو ما يميز الإنسان عن غيره من المخلوقات. قمة الذل والإهانة لأي إنسان أن يتخلى عن استقلاله الفكري بتسليم عقله لإنسان مثله. يجب أن نعلم الأجيال القادمة الاعتزاز بنعمة العقل والتمسك باستقلالهم الفكري. لا يجوز أن نقتلهم بإجبارهم وإكراههم على اتباعنا واتباع ما وجدنا عليه آباءنا. يجب أن نعلمهم أهمية السؤال وأهمية البحث عن الإجابة. يجب أن نعلمهم أهمية التدبر والتفكر والتحليل والدراسة والاستجواب في كل شأن من شؤون الحياة. قال تعالى: الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أولئك الذين يستخدمون عقولهم. ليه ما نكونش منهم؟ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.